السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني في الله، اليوم اجانا جهاز سامسونج اي 1205 واي. شبكة ما في، ايماي شغال، شيكنا على الايماي، ايماي شغال، شبكة ما في. بعض مرات عم يعطينا دائرة حمراء هون، وبعض مرات بيعطيك المجهر بحث عن الشبكة ليك ها. ففي عندك عطل هاردوير. برعاية الله نبلش. بسم الله. طبعا شيكنا على الايماي، ايماي شغال. هو اول احتمال انه واحد يشيك على الايماي، ممكن يكون ايماي فيه خلل او ممحي او اي شغله. ايماي شغال. نفك الجهاز. بنحرر المايك من هون، من هون بنحرر البورت. عنا هون انطيل. هذا اكثر الاوقات بيعطي هالعطل، بكون في فصل او حيطين فيه ابره مخربينه. طبعا نشيل هاي الحصيره، حصيره كيبات، شي ما يدوب معنا. بدنا نعمل له عمليه قصر. نشيل هاي، نعمل له عمليه قصر نحاسه. أأمر. الله والنبي معك، ربي يسر لك. بسم الله. الله والنبي معك، هلا بيك. لا أنا طفيتها، بدي اشتغل. ربي يقويك، الله يعيننا حبيبي. طبعا الحرارة مباشرة على الانتيل. نكبر هون عندك هاي وهي، نعمل له قصر بنحاسة. حي الله نحاسة. بسم الله. هلا صار في عنا قصر. نشيل نحاس الزيادة. بنقرب على الكاميرا بلكي على سوا لعله يبين معنا على السوا. هاي القصر بين هالأجر وهات. نجرب إذا في شبكة ولا لا. إن شاء الله يكون شبكة مضبوطة. منتظر. تمام، شبكة فل. اسم الشبكة. نتأكد إنه بيتصل على الشبكة، بيعطينا مثلا رصيد. تمام. عال العال. دمتم في رعاية الله أخواني في الله. أتمنى لكم دائم الصحة والعافية. السلام عليكم.